الله يساعدك عمو، شلونك؟ انت عرفتني؟ انا ذيك المرة اجيت اشتريت اخذت منك داطلي وقلت لك اني ما عندي فلوس، انت ايش قلت لي؟ قلت لي اخذ ايش قد ما تريد على حسابي، صح لو لا؟ واكو واحد شاف الفيديو وش قال لي؟ حول لي مبلغ وقال تودين إلي هدية، هاي مقابل إحسانك وكرمك وطيبة قلبك، وأتمنى تقبل هاي الهدية. زين شو تحب تقول للناس اللي تشاهدك هسه ودا تشوفك؟ انت هواي عالم حبتك وهواي دخلت بقلوب العالم. والله انا اقول هذا اللي يساعد هذا عمل صالح، الله يوفقه ويستره ويستر عليه وعلى عائلته ويشكره، لان العمل هذا خير الله ما يضيع، حاشا لله. اشكرك. عمل خير. تستاهل كل الخير والله يوفقك والله يرزقك. يلا في مال الله. الله يوفقك.